السلام عليكم، اهلا بكم متابعي قناه جديد لهميزات تيفي هنا. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى يا ربي تكونوا بخير، والحمد لله على هذا الخبر ديال ان اللقاح ديال فيروس كورونا ولا متوفر حاليا. الحمد لله يا ربي تزيد ترفع علينا هذا الوباء ونرجعوا لحياتنا العاديه وتشافى جميع المرضى يا ربي. مرحبا بكم حبابي في هذا الفيديو اللي ديال الاثاث المستعمل. اليوم فيديو جديد فيه مجموعه ديال الاثاث اللي معروض للبيع، وفيه مجموعه ديال الهميزات. نتمنى انهم يعجبوكم، وما تبخلوش علي انكم تشجعوني باللايكات والاشتراك في القناه وبارطاج القناه. وبالنسبه للناس اللي بغات تبيع الاثاث ديالها مرحبا بها، سواء كان الاثاث جديد او قديم مرحبا بها. مع لها غير تصور الاثاث ديالها وترسلوا لي مع جميع المعلومات والثمن واسم المدينه. وبالنسبه للناس اللي عجبتها شي حاجه راني كنخلي لهم جميع الارقام ديال الهواتف ديال البائعين على الاثاث، ما عليهم غير يتواصلوا مع البائعين وتشطوا على راسهم. والله يوفق الجميع، ومرحبا بكم في هذا الفيديو. ونمشيو نبداو الفيديو ديالنا على بركة الله. وهاد السيد من كازا المعارف كيبيع هاد الصالون كامل بالخشب المضارب التلامط. السيد طالب فيه 7000 درهم اللي هي 140 الف ريال في الصالون كامل. المتراج هو 2 مترو معاه كوان ديال 70. الهاتف ديال السيد هو 0642 07 85 00. لا طابله مونجي عندها 6 الكراسه. المهم الكراسه هما هادو 6، والطبله هي هذه خاصها شويه الفيرني. الطول ديالها 1.60 متر والعرض 90 سنتيم، و6 الكراسه. بغيت فيها ان شاء الله 1000 درهم اذا كان ممكن. وها النيميرو التليفون ديالي، وكنتواجد في مدينه سالم 066 66 98 417. شكرا جزيلا. وهاد السيدة من طنجة كتبيع هاد آلة غسيل الأواني وطالبة فيها 1000 درهم اللي هي 20 ألف ريال. الهاتف هو 06 34 23 32 51. وهاد السيدة من كازا سيدي معروف كتبيع هاد الزربية رباطية في المتراج ديالها فيها 4 متر على 2 متر ونص. طالبة فيها السيدة 1000 درهم اللي هي 20 ألف ريال. الهاتف هو 06 53 35 93 04. وهاد السيدة من كازا كتبيع هاد الطلامط فيهم 2 متر و70 2 متر 1 متر و90 2 متر و70 معهم 12 مخدة. طالبة فيهم 370 درهم اللي هي 7000 ريال. الهاتف هو 06 87 93 11 057 عفوا. وهاد السيدة من مدينة مراكش كتبيع هاد الطلامط اللي في المتراج ديالهم 2 متر و67 2 متر و67 متر ونص. معاهم المخاد عامرين بالقطن، ومعاهم مخاد صغار والريدو. السيدة طلبة فيهم 800 درهم اللي هي 16 ألف ريال. الهاتف هو 06 75 11 77 52. وكتبيع ايضا هاد السيده هاد الزربيه كتقول راه مازال جديده، فيها 3 متر على 5 متر، طالبه فيها 1500 درهم اللي هي 30 الف ريال. وهاد السيد مدينة مراكش كيبيع هاد صالامونجي ديال الخشب. بالنسبة للطابلة الحجم ديالها كيتبدل كيتزاد وكينقص، ومعها 4 ديال الكراسة، وطالب فيها 2200 درهم اللي هي 44 ألف ريال. الهاتف هو 06 78 39 94 66. وهاد السيد من كازا كيبيع هاد الزربية ديال الكولوار، تيقول جديدة غير مستعملة، فيها 4 متر على 90 سنتيمتر، طالب فيها 500 درهم اللي هي 10000 ريال آخر ثمن. الهاتف هو 06 95 45 44 20.
وهذا السيد مدينة مراكش كيبيع هذا الصالون كامل، طالب فيه 2500 درهم اللي هي 50,000 ريال. الهاتف هو 0626 74 57 30. وهذا السيد من سلا كيبيع هاد سالامونجي معها 4 ديال الكراسة وطالب فيها 1000 درهم اللي هي 20,000 ريال. الهاتف هو 06 14 83 64 90. وهذا السيد من فاس كيبيع هاد السيجور، تيقول فيه في الميتراج ديالو فيه 2 متر على 3 متر و30 ومعاه كوان ديال 70، البونج ديال البصمه والثوب ديال بن شريف، مستعمل شهرين فقط، تيقول مازال جديد. السيد بغى يبيع السيجور، طالب فيه 5000 درهم اللي هي 100,000 ريال، وكيبيع معاه الطابله فيها 120 على 80 سنتيمتر، طالب فيها 1300 درهم اللي هي 26,000 ريال. وهذا السيد من سالا كيبيع هاد الفريتوز وطالب فيها 300 درهم اللي هي 6000 ريال. الهاتف هو 06 65 35 01 20، وكيبيع ايضا هاد التريه وطالب فيها حتى هي 300 درهم اللي هي 6000 ريال. وهذا السيد من كازا كيبيع هاد آلة غسيل الملابس وطالب فيها 1500 درهم اللي هي 30,000 ريال. الهاتف هو 06 65 29 21 36. السلام عليكم. الله يخليك اختي، بغيت نبيع هاد 2 مضربات فيهم 90 في العرض، راه باقيين مزيانين اختي، ما فيهم لا تقطيعه لا حتى شي حاجه. ها هما اختي، راه كنصورهم جميع جوانب. الثمن 200 درهم الوحده، اللي بغاهم اختي مرحبا. وهاد السيدة من كازا الولفة كتبيع هاد الفران ديال اينوكس، طالبة فيه 1000 درهم اللي هي 20,000 ريال. الهاتف هو 06 11 83 42 44. وهاد السيدة من فاس كتبيع هاد الروبو، طالبة فيه 200 درهم اللي هي 4000 ريال. الهاتف ديال السيدة هو 06 74 32 43 90. وكتبيع ايضا هاد الطلامط ديال المبرة، فيهم 2 متر و 3 متر و 3 متر، معاهم 13 مخدة، والسيدة طالبة فيهم 1500 درهم اللي هي 30,000 ريال. وهذا السيد من كازا كيبيع هاد غرفة النوم، تيقول مستوردة، جايبها من برا، فيها 190 على 190. السيد طالب فيها 6000 درهم اللي هي 120,000 ريال. الهاتف هو 06 99 00 15 16. وهذا السيد من كازا رياض الألفا كيبيع هاد الثلاجة، طالب فيها 2200 درهم اللي هي 44,000 ريال. الهاتف هو 06 68 75 56 89. وكيبيع ايضا هاد لاسبيراتور جديد، فيه 3 ديال المحركات صنع ايطالي، طالب فيه 3800 درهم. وهاد السيدة من المحمدية كتبيع هاد الماريو، فيه 4 ديال البيبان، طالبة فيه 2200 درهم اللي هي 44,000 ريال. الهاتف هو 06 87 67 71 57. وكتبيع ايضا هاد الماريو، طالبة فيه 1700 درهم اللي هي 34,000 ريال. المهم البنات، هانتوما كيف ما كتشوفوا بغيت نبيع هاد الطلامط هادو، ها هما كيف ما كتشوفوهم. انا راه ما عنديش المخاد، درت ليهم غير المخاد عاديين، خشيتهم في هادو باش تشوفوهم. هانتوما
اختي عندي هاد الطلامط هذا فيه، قولي هذا فيه 4 متر، فيه 4 متر، هذا فيه 2 متر، وهذا طويل طويل، قولي فيه جوج. والتلميط ما متصل، ما مقسمش على جوج، قولي حتى هو فيه 4. وهذا كما قلت لكم فيه قول 2 ولا متر وشي حاجه. هانتوما. وكاينه هاد الطابله هذا بحال البيرو شتيه، ها هي. هانتوما البنات، صحيحه زوينه. السلام عليكم. انا بغيت نبيع هاد الطلامط هادو، باقيين جداد ودرنا كل مخده باللون ديالها، راه باقيين جداد ونقيين، والخدمه ديالها ديال المنبره حاجه زوينه كاليتي. ها هما باقيين جداد يعني اش غنقول لك، فيهم الضو ما شاء الله، ومنين كتعملوهم في البيت كيعطيك واحد المنظر زوين واللون ديالهم زوين. ها هما راه الطوب ديالهم وزعما حاجه واعره زوينه كما كتشوفوا. وعندهم هادو فيهم 4 وفيهم 18 مخده. بالنسبه لهذه فيها 3 متر و80، وعندنا هذه فيها 3 متر ونص، وعندنا هذه فيها 5 متر و35. بالنسبه الثمن ديالهم 2000 درهم. ان شاء الله اللي بغى شي حاجه ان شاء الله نصاوبوا معاه في الثمن. بالنسبه للطابيه هي باقا جديده حتى هي الزربيه، ها هي باقا جديده. الثمن ديال الزربيه طويله، فيها 4 متر و5 متر ونص في الطول، وفي العرض فيها متر ونص. ها هي الثمن ديالها 1000 درهم. ان شاء الله الا بغيتوا شي حاجه مرحبا، وحنا في كازا. وهذا السيد من أكادير كيبيع هاد الثلاجة وطالب فيها 1500 درهم اللي هي 30,000 ريال. الهاتف هو 06 63 53 63 66. السلام عليكم. بغيت نبيع هاد المرايه هذه، طالبه فيها 200 درهم. نمرة التليفون اللي بغاها مرحبا. السلام عليكم اختي، بغيت نبيع اختي هاد الكوفوزه هذه بالمرايه ديالها. ها هي راه باقا ما كاملاش عندي حتى 6 شهور، غير مع السكن الاقتصادي بغيت نحيدها، جاتني مضيقه وصافي. وهاد الكوافوزه بغيت نبيعهم ب400 درهم. وشكرا اختي بزاف لمولات القناه، شكرا اختي، الله يجازيك بخير. انا نمرة التليفون. وهاد السيدة من كازا كتبيع هاد الزربية فيها 2 متر ونص على 2 متر، طالبة فيها 250 درهم اللي هي 5000 ريال. الهاتف على الفيديو. وهاد السيدة من كازا سباتة كتبيع هاد الطلامط ديال المبرة مع الحيف ديالهم، كتقول فيهم 4 ديال الطلامط، فيهم 4 متر 4 متر 4 متر 2 متر، معاهم 17 مخدة و8 ديال المزاود. السيدة كتقول مصايباهم بكتر من 5000 درهم، ودابا طلبة فيهم 2800 درهم اللي هي 56,000 ريال. هاي اختي ماشي باقا جديده، مستعمله اختي. هاي انا حولت لهاد البيت وجاتني ناقصه من هنايا. هاي اختي ما فيها لا الشرقه لا والو. هاي جاتني ناقصه من هنا وجاتني ناقصه من هنا. هاي اختي كلها باقا مزيانه، هانتي الزواقه ديالها. هاي اختي التليفون ديالي 06 90 38 40 78، طول 2 متر.
السلام وهاد اختي، بغيت السيدة من نبيع كازا هذا كتبيع الكادر هاد ديال هاد الناموسية، الناموسيه كادر ديال بالعود الناموسية طالبة فيه رشوك 500 درهم. الهاتف صفر هما، ستة وهاد 33 جوج 05 كوافوزات كاينين 96 جوج، 88. كل واحد فيه 4 ب500 درهم، 10,000 ريال. وهاد السيدة من زناتة كتبيع هاد الماريو كبير. بالنسبة للمتراج والثمن غتلقاو في آخر الفيديو. الهاتف هو 06 23 85 15 38. وكتبيع ايضا هاد السيده اللي من زناتة هاد الخشب ديال الصالون، باغا تبيعو كامل. بالنسبه للمتراج والثمن تلقاو في اخر الفيديو. الهاتف هو 06 23 85 15 38. وهاد السيد من كازا كيبيع هاد التشكيله ديال الجلالب ديال البرد، فيهم العديد من الاشكال. طالب فيهم 170 درهم لكل وحده. عنده بزاف ديال الشكيلات. اللي عجبوه يتواصل مع السيد على 06 32 12 69 80. 06 32 12 69 80. وهاد السيدة من بوسكورة كتبيع هاد ليبو، طالبة فيه 80 درهم. النمرة 34. الهاتف هو 06 69 66 06 70. المهم هاد الكيسان هادو منهم 10، ها هما الكرتونه الثانيه منهم 10 دراهم الواحد. هاد الفراقه منهم جوج 300 ريال الوحده. هادي ديال الليمون ما دي باقا حتى حاجه مستعمله في هادشي. هادي طالبه فيها 3000 ريال. هاد الفاز هذا طالبه فيه 50 درهم. هاد الترموسات باقيين جداد ما مستعملينش، باقيين جداد نقيين ما مستعملينش. 1600 بجوج. هذا الريشو مستعمل مره 100 درهم. اللي بغى شي حاجه يتصل بيا في 06 87 58 65 79 كازا. هذا الريشو اللي مستعمل، الريشو اللي مستعمل مره، ها هو شتي، ها هو كيدير 2800 ريال. انا باغا فيه 100 درهم. راه كارطونته زويون. دايره هادشي ديرتها راه مازال جديد هانتي، تا هو اختي غنبيعو هانتي. الله يسهل عليك اختي هانتي. وهاد السيدة من كازا كتبيع هاد البلاكار ديال البلاستيك، طالبة فيه 150 درهم اللي هي 3000 ريال.
وهاد السيده من كازا عين الشق كتبيع هاد الطابله ديال الزجاج، طالبه فيها 1500 درهم. الهاتف 06 65 22 90 49. عندي هاد لافيست هادي، ها هي في الازرق ديالها غامق شويه على كيف ما تتبان في الصوره. عندها غير جوج تصريفات، هاد الستيلات الاخرين ها هي في الشكل ديال هذوك الافتتاحات. الخياطه ديالها ها شي حاجه دوريجين، ها الخياطه ديالها كيفاش غيره، ها هي كلها بحال هكا من هنايا. ها لا مارك ديالها، ها لاكول ديالها من تحت، الشكل ديالها في الكميمات، ها هي لا فيست شي حاجه نقيه، شي حاجه لا مارك. هادي ها هي من الداخل كيفاش دايره من الداخل، ها هي هادي كنقول فيها 150 درهم. الطاي ديالها ما عرفتش، حيت هي جات شويه لراجلي، ها هي كتبين هنا سليم فايت، ما عرفتش واش هاد الطاي ديالها جاتو قصيره، كنظن تكون اكس ال هكا. شي واحد اللي ما يكونش طويل بزاف، يعني هكا متر 70 هكا تقريبا، متر 65 70 بحال هكا تقريبا. نعم. عندي هاد لافيست هادي في النوار، ما عطيهاش تصوير حقها، الا تيبان لكم هكا تيبان واحد النقيطه تيتباربوا، هذاك هو الثوب ديالها تيبري شي حاجه اللي اوريجينال. ها هو شوف الصديفات ديالها كي دايرين هنايا هكا منقوشين. الخدمه ديالها شي حاجه اللي متقونه، ها هي. والثوب ديالها راه يعني في ديال هذا الوقت هادي راها سخونه، ما عرفتش انا سميتو الثوب ديالها بحال شكل القطيفه، بحال شي حاجه بحال هكا غليظه. ها لاكول ديالها كيفاش كتجي بحال داك الستيل ديال الهنود، دوك ليكول ديال الهنود اللي تيلبسوا دوك هكا. ها هي ها هو اللي تيبان لكم لاكول ديالها. ها لا مارك ديالها راه شي حاجه كي قلت اوريجينال، شي حاجه ديال برا. ها نتوما الشكل ديال الكميمات ديالها، ديال الجياب ديالها، الشكل ديالها تيجي بحال تقريبا بحال شكل ديك لافيس مونطو تقريبا، ما فيهاش دوك الافتتاحات في الجناب لا والو هكا. ها هي كنظن اكس ال، دوبل اكس ال، حيت طويله شويه وعامره، يعني شي واحد اللي تيكون هكا طويل وعامر شويه. هذه تنقول فيها 200 درهم. وعندي هاد لافيست هادي كوستيم سمحوا لي، ها هو لافيست ديالها في الكري كريشيني، عندها جوج صيفات، الجيب ديالها فيها دوك الافتتاحات اللي تيكونوا في الجنب. هذا الثوب ديالها راه باقا صحيحه وزوينه وما ملبوساش بزاف، شي حاجه اللي ديال النخوه. ها هي ها هي من الداخل واش تبان لكم من الداخل، شي حاجه زوينه باقا نقي وزوين. ها السروال ديالها، ها هو من تحت هكا الستيل ديالو. هذا الكوستيم هذا ها هو الشين ديالو زوين، باغي الثوب صحيح باقي نقي من الداخل. ها هو كيفاش داير في الكريشيني،
ها هو في دوك جوج فتيحات اللي تيكونوا في الجناب. هذا كوستيم، هذا السروال ديالو، ها هو الشكل ديالو هكا. ها هو الناس اللي تلبس لي كوستيم، ها هو هذا شي حاجه زوينه ما ملبوش بزاف، غير هكا في العرس ديال في العرس وشي مناسبات بحال هكا ديال العادات وكذا. هذا تنقول فيه 200 درهم. الدار البيضاء البرنوسي.